السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عندنا هذا الصالون للبيع بالزربيه ديالو، بالطابله ديالو، بالمضارب ديالو، بالمخاد عامرين، بالطلامط. انا نشرح لكم الطريقة كيفاش مخدوم بحال هكا، طلامط simple والمخاد والسدادر مخدومين بحال هكا بهذه الطريقة مغلفين. انا نوريكم المضارب ديالهم كيفاش دايرين، راه زوينين ديال الشركة. ها هما كيفاش مخدومين المضارب ديالهم، راه ديال الشركة، شي حاجة زوينة مخدومة على اليد. المخاد كيفاش مخدومين، المضام، الفرماجات، السداري اللي كيجي وسط الفرماجه، شوف كيفاش مخدوم، طابله، الزربيه حتى هي. انا غنقول لكم العبار، كاين سداري فيه 4 متر و10، وسداري فيه 4 متر و30، وسداري فيه هاد الوسطاني هذا متر و20، والفرماجات جوج. كاينه 15 خديه، والزربيه فيها 2 متر على 3 متر، والطابله. المهم كلشي كامل مكمول. اللي كان مهتم وباغيها يتصل على هاد النمرة اللي على الشاشة، ومرحبا بالجميع، والله ييسر الجميع. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واللي كان مهتم وباغي شي حاجة يجي حتى يشوف، مرحبا به. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عندي هاد الفراش ديال المبره، ها نتوما كيف دايرة، نزومي لكم تشوفوا المبره زوينة في الكرونه. هاد الطلميطه ديالها حتى هي كرونه، ضربناها بال patchwork. الارضية ديال هادي درناها هنا، خدمناها بالسفيفه. هنا كنزومي لكم شوفوا كيفاش جات المبره زوينة. هاد المبره محفره، اللوينات اللي فيها بهجين وزوينين، وحتى الثمن زوين. الطلميطه ديالها ها هي. هاد الدورة هذه اللي كان مهتم وباغيها فيها 11 مخده و12 متر طلميطه simple. اللي كان مهتم وباغيها الثمن ديالها رخيص، صوت زوينة زوينة بزاف. الثمن ديالها 16000 ريال. اللي كان مهتم وباغيها نمره التليفون 06 54 05 34 30. مرحبا بكم. اللي كان مهتم يدخل عندي الواتساب، نزيد نوري مازال لوينات مازال اخرين. مرحبا بكم والف مرحبا، والله ييسر الجميع يا ربي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عندي عاوتاني هذا المطروز رائع ما شاء الله تبارك الرحمن. هنا غنزومي لكم كيفاش جا. هذه الطرزه ديال البلاطو، شوف كيفاش خدمناها، واللوان اللي فيها مبهجين وزوينين. ها نتوما خيره، هاد الدورة واعرة رائعة. ها نتوما المخاد الصغار ديالها حتى هما شي حاجة زوينة، شي حاجة qualité. طلميطه ال simple. هاد الدورة هذه فيها 12 خديه، وفيها 4 ديال المخيطات طوال، وفيها 13 متر. واللي كان باغيها بالمضام راه نزيد ندير ليه المضام، واللي كان باغي هاد المخدات ندير ليه فيهم المطروز غندير لهم فيهم المطروز. اللي كان باغي دوره كبيرة راه عندي فيها العبار. هاد الدورة هذه فيها 12 خديه و13 متر و4 ديال المخدات طوال. الثمن ديالها 1400 درهم. واللي كان مهتم وباغي مرحبا به والف مرحبا. 28000 ريال، عفوا 28000 ريال. اللي كان مهتم وباغي يعيط على هاد النمرة، ونزيد نوريه عاوتاني المزيد 06 54 05 34 30. المدينة مدينة كازا، والارسال راه جميع المدن داخل المغرب وخارج المغرب. واللي كان مهتم وباغي مرحبا به والف مرحبا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عندي عاوتاني هاد الدورة المطروزه زوينة حتى هي، شوف كي خدمناها بحال هكا انسان زوينة، نقولوا لها الكرافاطه. هذه المطروز خدمناها بحال هكا بالمجدول. هذا المطروز شوفي اللوان اللي فيه كي دايرين، شوفوا الطلميطه ديالته بحال هكا simple. الخديه ديال الديكور حتى هي بحال هكا. هاد الدورة هذه فيها كبيرة ماشي صغيرة، فيها 13 متر وفيها 13 خديه، وفيها 4 ديال المخدات بحال هكا طوال. هذا المطروز اللي كان مهتم وباغيها الثمن ديالها 1300 درهم. مرحبا بكم والف مرحبا. نمره التليفون ديالي 06 54 05 34 30. مرحبا بالجميع، والله ييسر الجميع. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.